السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان، تبارك الله عليكم، معكم ياسين من صفحة Store Planète Récepteur. كيف العادة، تجديد الاشتراكات، بيع الأجهزة الإلكترونية، الكاميرات، اللي بغى شي حاجة مرحبا. بالنسبة للجديد اللي دخل، كاين câble HDMI 4K، حاجة زوينة ديال متر ونص. فاللي بغى شي حاجة مرحبا، هو متوفر. بزاف الناس كانوا كيسولوا على câble HDMI 4K، هو جا، راه كاين، غندير لكم فيديو عليه. بالنسبة les TNT تا هما، ها هما جاو، حاجة مزيانة. هادو TNT ديال الداخل، تقدر ديرها لداخل ولا على التلفازة، الكابل ديالها مزيان، خاصها التلفازة تكون كتدعم TNT. وانت مفرج في كاس افريقيا، TNT ها هي، حتى هي دابا ندير لكم فيديو عليها. وكاين هادي حتى هي، هاد الموديل هذا حتى هو جا، كاين هاد الموديل هذا حتى هو، ها هو كاين متوفر، ها هو جا. هذا qualité مزيانة، حاجة مزيانة. فاللي بغى les TNT هما متوفرين، راه جاو كيف ما طلبتو وكيف ما بغيتو، حاجة مزيانة، qualité مزيانة. كاين هادي، جبنا لكم حاجة مزيانة. وكاين هادي اللي كدار داخل حتى هي. وبالنسبة les câbles HDMI 4K حتى هما متوفرين. فاللي بغى شي حاجة ان شاء الله يتواصل معايا، وان شاء الله في قادم الايام غيكونوا les vidéos ان شاء الله على هاد ال câble HDMI وعلى TNT ان شاء الله. مرحبا بكم جميعا.